السلام عليكم. اليوم عندنا تجربة الشخصية اللي جلدت كايدو ملك الجحيم رورونواد زورو، واللي هسه جايبوه جلدنا بلاعب هاي ما اعرف شنو هي، سانتوريو. اوه لا لا لا، دمي دمي لو دمي لو. اوف حلو والله، perfect dodge قوي. اريد واحد دمجني منا منا، دمج دمج. حلو حلو. شنو لك هذا؟ كيد لاو شريت لاو. لا يا جوي بوي، ما لحق ما لحق. اخ شخصيتي صارت بطيئة، شو شبيها؟ بابا ايش قد يمشي بطيء، تحسه وحدة حامل. سامحونا. يلا اخذ العلم، يلا ما ابغى شي. حلو حلو حلو، فزنا فزنا. حلو، 2-3 سوينا. يلا تمام، خلي نروح للحمة اللحمة اللحمة. خل اطق ال skill عادي. حلو، دمي heal، دماتي heal، تمام. انا خل اروحان ونواجه هذول فوق. لك جيتك جيتك والله، شي طلعك اليوم مني. دمجونا بشرفكم، يلا دم. اخ ما حد دمجني. حلو، هزمناك شانكس. بلع بلع، ماكو damage لا. حلو حلو، ها الشالة. خل اخذ العلم. اوه احنا عندنا 2 هسه اعلام، خل اروح اخذ ذاك العلم همين. اوف والله perfect dodge قوي كان. خل اخذ اللحمة حتى هذا مالي يصير. حلو، هذا لوفي واجه. اخ هذا منين يالي؟ يلا ابلع killer. حلو، دملو دملو، ابلع لا ابلع ابلع. شلت لك هنا، هنا العم، ولك هنا الملك، هنا ملك الساحة، اقوى لاعب اريد. اطلع لي يلا، ما حد ما يقدر لي. طبعا انا مريض بالقوة جاي اصور لكم فيديوهات. ابلع يا كينج، يلا كل هاي هنا سانتوريو اريد دمجني. كفو كفو، صرت ازرق، متت. حلو حلو، لك هذا هنا ملك الجحيم، جلدك بالانمي ما جلدك باللعبة. لك انت من كل عقلك تحكي. ناخذ هاي العلم اللي هنا. اوه لا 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 لا، اوه من كثرة غبائي جيت هنا انا، من قد ما انا غبي. يلا شفتوا متت، بس عادي جلدنا. هاي دخلنا ردود بزورو، يقول لك ملك الجحيم لديكم لا خوف عليكم. يلا خلينا نطق هذا لوفي، حاول اطلع عنه من الها ياخذ العلم. لا احنا 2، يلا اخذ العلم شرفك زورو، اسرع شوي. لا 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 متنا، اخ حرام خسرنا ال game. مرة في حينا زارنا فيل ظريف بيرفق غالنا ليس هنالك ما يخيف. إذا تردوني بعد ما أغني لأن صوتي عرف أنه ما يفيد وهاي زبالة. إذا تردوني بعد ما أغني فرد like واشتراك، like واشتراك، ووعد بعد ما أغني like واشتراك بس كلش مهمين. ابلع ما مات، لا حلو دمجيته حلو والله. آية يلا ماكو ماكو منه أي خبر، وقف هذا شو السالفة؟ لو تعال منا تعال منا. اوف اوف اوف، النت لو انا مالتي بيها مشكلة لو هو. يا اخي هذا بيرو اللي ضدنا ماكو. بعد متت انا رحت، قلت لكم انا ما اعرف. لك اجاكم ملك الجحيم، اجاكم اجاكم الموت، اجاكم الموت، اجاكم. يلا اصعد اصعد فوق، اصعد فوق، خل ابيتهم اخذ الاعلام مالتي فوق حتى نفوز. اوه شوفوا ياو شوفوا ياو خطايا يا ماتو. جيني بالله، خل نصير لون اخضر. حلو شوف فزت عليها. يا موت انا من الشخصيات اللي احبنها واموت عليها، بس شنو السبب؟ ها شفتوا بهالسرعة ماتت، ب skill واحد ماتت، كسرت دراعها skill من بعده ماتت. هاي وايد شخصية بسرعة تموت، لازم ينزلوا لها تعديل. لو نزلوا لها تعديل كل الشخصية راح تكون جلادة. حلو هاي شوفوا بابا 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 يالك ريلي ابلع perfect dodge صار مو معلوم شنو. يلا هاي ابلع كتنامي. لك هنا زورو عمك، هنا الجلاد، هنا الذي يجلد ولا يبالي، هنا ملك الجحيم رورونواد زورو، إنه يجلد ولا يبالي، إنه سفاح قوي وبع بس. أخ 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 جانب بيرولي بلع. لا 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 خطق skill هذا سانتوريو. تعال منا يا أخي ما أوف كفو يا ماتي طيحتنا. المهم لا تعال بلع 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 طيح خاطق نهاية. حلو تحولت لون أحمر حتى أقدر أجلدهم. بلع كتلت بيرولي، بيرولي مات، بيرولي مات، ارتاحينا منه. بلعي يا ماتو ماكو هسه تموت بعد ما ابغى شي. حلو هاي شوفوا حتى مع ان هي لونها مضاد لي انا قدرت اشيل عنها، لان شخصية كلش ضعيفة مع ان هي extreme. لازم قاعد اخ بالغلط ال skill. اخ حرام. حلو، هاي هم كتلناها كوبا. يلا ما بغى شي. 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، يلا 2، 1 و zero. وفزنا، فزنا كفو. يلا نبلش بملك الجحيم. ايضا هاي game يا ملك الجحيم يا زورو، اريدك تجلدهم الي جلد، اريدك تجلدهم بطريقة مو طبيعية. كايدو ردود اجى ضدنا، يعني هسه كايدو بذيك نسخة ال runner هزمناك، بيوم تجينا بنسخة ال defender، بنسخة الدفاع علمه ها علم. هسه انت تموت. يا موت جاي تاخذ علمنا. شوف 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 شوف. يلا جينا جينا جيناك يا ماتو. بلعي، هاي هم شلنا الدرع مالتها. بلعي، يلا خلنا ناخذ اللحمة. لا هي تاخذها. لا شردت شردت، والله حرام. اخ لو ما يشارد كان شفت ايش سويت بيه. جينا كايدو، جينا كايدو، كايدو ابلع، كايدو ابلع ابلع. يا مات انت وين رحتي؟ ها شردتي عودك من عندي. ها لهنا اجلدك واجلد ابوك. وين راحت هاي اردود؟ شردت من عندي. اوه احنا خسرنا بسبب من ال team. يلا حلو، صرنا لون اخضر. ابلع، هاي مشينا لك كايدو، لا توقف بوجهي. هاي شمت، خسرنا خسرنا 5-0، بس يلا عادي، يعني حلو قدرنا نجلد. وإذا وصلتوا لهنا شكرا على المشاهدة الحلوة مالتكم، وإذا عجبكم الفيديو لا تنسون ال like والاشتراك، ونشوفكم بالفيديو الجاي، وفي أمان الله.